راكب النهارده شاشة 7 بوصة وتشغيل ميرور لينك. كده ميرور لينك ممكن تقلب الصورة، خلي بالك اللي بقى عندك الصورة ما بتقلبش. من على ما كل شويه اكتب لك الام الباسورد. معلش. خليت الشاشة بالعرض. لا لا مش ده. لا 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 دي بتاعت الميرور لينك. ثواني. هنشغل مقطع كرتون عشان معانا طفل. So much cheese in every can, so yummy, fantastic. How they do it, you may ask. It's magic, magic, magic. Did someone say magic? Well, we can help with that, BT. ايه رايك يا كابتن؟ كده جت مكالمة اثناء التشغيل. كده اول ما حد يرن على الموبايل يروح قلب لوحده، لغى الفيديو وجاب المكالمات زي ما انتم شايفين، وبعد كده يرجع الفيديو تاني بعد ما تنتهي المكالمة. طبعا انا لغيت الصوت في الفيديو عشان خاطر حقوق النشر كده، وشغلت الكرتون تمام وفي بلوتوث في كل حاجة. ودي كانت شاشة 7 بوصة في هونداي اكسنت 2010. معاكم محمد عادل جي.